واش في اخباركم اش واقع في محطات l'essence؟ غادي نفهمكم كل شي مزيان. ابتداء من هاد الليلة، ليترو ديال الغازوال اللي هو المازوت غادي يطلع ب2 دراهم كاملين، يعني كان في 10 و80 سنتيم، دابا غادي يوصل ل 12 و80 سنتيم. البنزين حتى هو طالع ب1 و44 سنتيم. اش اللي وقع؟ كاينه توترات جيوسياسيه كبيرة في الشرق الاوسط. هذه التوترات سدات مضيق هرمز، هذا الممر البحري اللي كيدوز منه خمس البترول ديال العالم كامل. السفن ما بقاتش كدوز بحال قبل، والبترول ولا صعيب يوصل للاسواق العالميه. النتيجه، البرميل ديال البترول فاق 104 دولار، وحساب الخبراء الا بقات هاد الازمة الدوليه، ليترو ديال المازوت يقدر يوصل ل 14 درهم في السيمانات الجايين، والمواد الغذائية والنقل كل شيء غادي يتاثر. قول لي في ال commentaire كيفاش كتدبر راسك مع هاد الغلا. ديروا like و abonnez.